السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا ساعة أبل الإصدار السابع وفيها اختلافات بسيطة راح نوضحها مع بعض في هذه الحلقة ونركز على أهم الاختلافات بين الإصدارين. الساعة تجي بخمسة ألوان وهي اللون الأخضر واللون الأزرق واللون الأحمر واللون البيج أو ما يسمى بلون ضوء النجوم واللون الأسود أو ما يسمى بلون سماء الليل. النسخة اللي معانا اليوم هي الإصدار السابع مقاس 45 ملي لون سماء الليل. بصراحة لون سماء الليل أشوفها في رأيي مميز ومختلف عن الرمادي الفلكي. اللون جاي قريب من اللون الأزرق وممكن تشوفون الفرق بين اللون الأزرق للساعة في الإصدار السادس واللون الجديد في الإصدار السابع. عن نفسي أشوف أبل أبدعت باختيار درجة اللون في هذا الإصدار. الساعة هذه أخذتها بسعر 1932 ريال وباقي تفاصيل الأسعار راح أكتبها لكم في صندوق الوصف. الساعة تجي بمقاسين، مقاس بحجم 41 ملي ومقاس أكبر بحجم 45 ملي. في هذا الإصدار زاد حجم الشاشة بنسبة 20% عن الإصدار السادس بسبب استغلال أبل للمساحة في أطراف الشاشة بنسبة 40%، وهالشيء أعطى الساعة شكل أجمل وحجم أكبر بدون الحاجة لتكبير حجم الساعة. الساعة مصنوعة من الكريستال وهي مقاومة للخدوش والغبار بسماكة أكثر بنسبة 50%، وتم دمج مستشعر اللمس في لوحة الشاشة حتى ما يأثر على سماكة الساعة، وطبعا الساعة مقاومة للماء إلى عمق 50 متر مثل الإصدارات السابقة. الساعة تجي مع كيبل شحن تايب سي وطبعا بدون أدابتر شحن، وتدعم شحن أسرع من الإصدار السادس بنسبة 33%، وهذا يعني أنه يتم شحن الساعة من 0 إلى 80% في 45 دقيقة. طيب خلونا نتكلم عن المواصفات التقنية للساعة بشكل سريع. المعالج في الإصدار السابع هو معالج أبل S7 ثنائي النواة، وسعة ذاكرة التخزين الداخلية للساعة 32 جيجا بايت. نوع الشاشة ريتنا LTPO OLED، ودقة الشاشة 484 في 396 و326 بكسل لكل بوصة. سعة البطارية 309 ملي أمبير، وتقريبا البطارية أعطتني بعد آخر عملية شحن من يوم ونص إلى يومين من الاستخدام. طبعا الإصدار السابع يجي بنفس مميزات الصحة الموجودة بالإصدار السادس، مثل قياس مستوى الأكسجين بالدم وتخطيط القلب والتعرف على تنبيهات السقوط وغيرها من المميزات المعروفة. هذا كان موضوع حلقتنا اليوم، أتمنى أكون وفقت في تقديم هذه المراجعة. لا تحرموا من دعمكم باللايك ومشاركة المقطع والاشتراك بالقناة حتى يوصلكم كل جديد بإذن الله.